السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم عندنا هذه اللبسة هذه يعني بالكيمونو، الثوب فوقاني راه الثوب ديال جوهرة، والتحتاني الثوب ديال كريب. التحتاني درنا ليها الطرز رباطي، يعني جا راقي ورائع في اللبسة ديالو، يعني كيجي راقي في اللبسة ديالو. الثوب ديال كريب، crêpe de soie حرير، qualité مزيانة ديال الثوب، مخدومة بالطرز الرباطي، وخدمنا لها هاد الخدمة ديال البرشمان ديال الماكينه، يعني خدمة ديالها جات راقية ورائعة. فوقاني راه الثوب ديال جوهره، يعني هاد الموديل حتى هو ديال هاد السيدة اللي في بلجيكا، يعني تواصلت معنا في الواتساب، صيفطنا لها الالوان، اختارت هاد اللوينات هادو، والموديل راه خلاتو، يعني قالت لك ديرو على الذوق ديالك. يعني درنا لها هاد الطرزه هادي جات راقية. قفطان اللي بغات تلبس غير قفطان بوحدو التحتاني راه كتلبسو، بغات تلبس مع هاد الفوقاني راه كتلبسو حتى هو، يعني موديل راقي ورائع. طريزات عند الكمام وبصدر. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات اللي كنخدموا لل client، كنشاركوا معكم. هكا مثلا الى عجبكم هذا الموديل كتسكرينيه وصيفط لنا في الواتساب، وحنا راه كنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بالثوب وخياطه. الا عجبك هذا اللون راه كندير لك هذا اللوين هذا، ما عجبكش هذا اللون انا كنرسلوا لك الالوان اللي كاينين عندنا. كاين عندنا مجموعة ديال الالوان ديال هذا الثوب ديال الكريب او ديال جوهره، كتعزلي منهم اللون اللي بغيتي كنصايبو لك. الا كان عندك الثوب راه كنعطيوك العنوان ديال المحل عندنا سيدي بنور، وكترسليه لينا المحل وكندير لك هذه الخدمة هذه. كان عندك شي موديل واحد اخر راه كتعطينا غير الموديل وكنطبقوه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فيما كنتي كيوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. ما عليكم راه تواصل معنا يعني في الارقام اللي كاينين، راه فيهم الواتساب، يعني كتسكرين الموديل تصيفط لينا وكنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بالثوب والخياطه. الا كان عندك الثوب راه كنعطيوك العنوان ديالنا وكترسليه لينا المحل. كما قلنا المحل راه كاين في سيدي بنور في دكاله. هذا راه الثوب التحتاني الثوب ديال كريب، crêpe de soie حرير، والفوقاني راه الثوب ديال جوهره، يعني جوهره حريريه. موديل راقي ورائع. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات اللي كنخدموا في المحل، كنشاركوا معكم. هكا مثلا الا عجبكم شي موديل راه كتسكرينيه وتصيفط لنا في الواتساب، وحنا كنقولوا لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بتوب وخياطه. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.